السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا وسهلا في لقاء جديد من لقاءات قناة رهبري خطابت. إخوتي وإخواني وزملائي وأقراني، أسأل الله سبحانه وتعالى لكم العافية والأمن والسلام في الدنيا والآخرة. إنني أتيت بدرس ما بقي من حياة الطفيل بن عمرو الدوسي رضي الله تعالى عنه، وإنني قد قدمت عن حياته نبذة بالأمس، واليوم إنني أقدم أمامكم عن قدوم الطفيل بن عمرو الدوسي رضي الله تعالى عنه مكة المكرمة، وعما جرى بينه وبين كفار مكة وبينه وبين النبي صلى الله عليه وسلم. وهذا من الواجب أن نعلم وأن نتعرف على حياة الصحابة رضوان الله عنهم أجمعون، لأن الله سبحانه وتعالى جعلهم وحياتهم بقعة ومنارا لنا ومشعلا لنا. إخوتي، قال الطفيل بن عمرو الدوسي رضي الله تعالى عنه: فوالله ما زالوا بي يقصون علي من غرائب أخباري ويخوفونني على نفسي وقومي بعجائب أفعاله، حتى أجمعت أمري على ألا أقترب منه وألا أكلمه وأسمع منه شيئا. نعم، فوالله يقول الطفيل بن عمرو حالف بالله سبحانه وتعالى: فوالله فلكم أن تستعملوا هذه الكلمة، فوالله لا أذهب إلى لكنة، فوالله لا آكل الطعام، فوالله فوالله فوالله. هذه الجملة وهذه الكلمة يستعملها أي حالف لتأكيد كلامه. فوالله ما زالوا بي يقصون علي من غرائب أخباري، ما زالوا بي يقصون. من يقص؟ أي يقص كفار مكة على الطفيل بن عمرو الدوسي رضي الله تعالى عنه من غرائب أخبار النبي صلى الله عليه وسلم، أن النبي صلى الله عليه وسلم أو أن محمدا كذا وكذا كذا وكذا، أنه مجنون وأنه شاعر وأنه ساحر. وبمثل هذه الكلمات قدم كفار مكة أمام طفيل بن عمرو الدوسي رضي الله تعالى عنه، وإنهم كانوا يخففون الطفيل بن عمرو الدوسي رضي الله تعالى عنه من النبي صلى الله عليه وسلم. وما زالوا حتى عزم الطفيل بن عمرو الدوسي رضي الله تعالى عنه ألا ألقى محمدا صلى الله عليه وسلم، حتى أجمعت أمري ألا أقترب منه وألا أكلمه أو أسمع منه شيئا. نعم، ولما غدوت إلى المسجد، ولما ذهبت إلى المسجد النبوي، إلى المسجد الحرام للطواف بالكعبة. وإنكم تعلمون أن الكعبة المكرمة، أن الكعبة المشرفة كانت مركزا لكل شخص، لكل فرد، لكل كافر، لكل جاحد، لكل إنسان. فكل إنسان يؤم إلى الكعبة المكرمة في كل سنة وفي كل عام لطواف الكعبة المكرمة، الكعبة المشرفة. نعم، فكذلك جاء الطفيل بن عمرو الدوسي رضي الله تعالى عنه طائفا بالكعبة والتبرك بأصنامها التي كنا إليها نحج وإياها ونعظم. حشوت في أذني قطنا خوفا من أن يلامس سمعي شيء من قول محمد. نعم، إنه ما أدى صلى الله عليه وسلم ما قال وما لفظ كلمة صلى الله ما قال، لأنه كان كافرا آنذاك. من أجل ذلك إنه قال: حشوت في أذني قطنا خوفا من أن يلامس سمعي شيء من قول محمد. نعم، حشوت أي ملأت، حشى يحشو حشوا أي ملأ يملأ. نعم، أي ألقى يلقي إلقاء، أي ملأ يملأ، ملأ في أذني، ملأت في أذني أي في سمعي. نعم، ملأت في أذني أي في سمعي.
أذني أذن هذا واحد، نعم، أذنان تصنية، أذني قد أضيفت هذه الكلمة إلى يا، نعم. حشرت في أذني قطنا، نعم، قطن يعني الثوب المقطع، نعم. خوفا أي رهبا، نعم، من أن يلامس سمعي شيء، أي أن يدخل قول النبي صلى الله عليه وسلم في أذني وأن أكون مسحورا له، نعم. فيقول حشوت في أذني قطنا خوفا هذا مفعول له، نعم. حشوت في أذني قطنا خوفا من أن يلامس سمعي شيء من قول محمد، ما لفظ صلى الله عليه وسلم. لكن ما إن دخلت المسجد حتى وجدته قائما، من وجده؟ وجد النبي صلى الله عليه وسلم قائما مؤديا الصلاة عند الكعبة، صلاة غير صلاتنا، يعني إن النبي صلى الله عليه وسلم كان يؤدي صلاة غير صلاتنا، له طريق آخر دون طريقتنا، نعم، ويتعبد عبادة غير عبادتنا. فأسرني منظره، نعم، فسررت بعدما رأيته، وهزتني عبادته، نعم، أي عبادة النبي صلى الله عليه وسلم حرك ضمير الطفيل بن عمرو الدوسي رضي الله تعالى عنه، فوجدت نفسي أدنو منه، نعم، فتشفقت وهفى قلبي إلى أن أدنو من النبي صلى الله عليه وسلم وأصغي، نعم، وأحني وأصغي وأستمع كلمة النبي صلى الله عليه وسلم. فدنوت شيئا فشيئا على غير قصد مني حتى أصبحت قريبا منه، أي من النبي صلى الله عليه وسلم. وأبى الله إلا أن يصل إلى سمعي، نعم. الله سبحانه وتعالى هو قادر على كل شيء، نعم، الله سبحانه وتعالى هو قادر على كل شيء. إنه قد قرب الطفيل بن عمرو الدوسي رضي الله تعالى عنه إلى النبي صلى الله عليه وسلم حتى استر الطفيل بن عمرو الدوسي رضي الله تعالى عنه إلى سماع النبي صلى الله عليه وسلم وكلامه. وأبى الله إلا أن يصل إلى سمع بعض مما يقول، أي مما يقول النبي صلى الله عليه وسلم من التلاوة ومن الكلمات القرآنية، فسمعت كلاما حسنا قد تأثر قلبه، وقد أثر كلام النبي صلى الله عليه وسلم في قلب طفيل بن عمرو الدوسي رضي الله تعالى عنه. وقلت في نفسي قد ثقلتك أمك يا طفيل، كيف أنت؟ أنت أديب، أنت عاقل، أنت ذكي، لك شهامة، رغم ذلك إنك قد توكلت على قول الكفار واعتمدت على الكفار والكافرين الذين قد منعوك عن سماع النبي صلى الله عليه وسلم. كيف أنت؟ لماذا لا تستمع؟ أنت قادر على الفرق بين الغصب والسمين، أنت قادر على التمييز بين الحسن والقبح، أنت قادر بين التمييز بين الكفر والشرك، أو بين الكفر والإيمان، بين الصدق والكذب، أنت قادر على كل شيء، لك عقل ولك ذهن ولك دماغ، كيف أنت؟ وإنك اعتمدت على قول الكفار فإنه قد أخرج القطن، نعم، من أذنيه. ثقلتك أمك يا طفيل، إنك لرجل لبيب شاعر. إنه قال لنفسه إنك لرجل لبيب شاعر، لبيب يعني عاقل، نعم، إنك لرجل لبيب شاعر، وما يخفى عليك الحسن من القبيح، فما يمنعك أن تسمع من الرجل ما يقول. لماذا لا تسمع ما يقول هذا الشخص، يعني محمد صلى الله عليه وسلم؟ فإن كان الذي يأتي به حسنا قبلته، وإن كان قبيحا تركته. قال الطفيل: ثم مكثت حتى انصرف رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى بيته، فتبعته، نعم، فتقلدت النبي صلى الله عليه وسلم إثر النبي صلى الله عليه وسلم حتى دخل داره، دخلت دار النبي صلى الله عليه وسلم، فقلت: يا محمد، إن قوم قد قالوا لي عنك كذا وكذا،
إنهم منعوني عنك وعن سمائك وعن لقائك وعن تقربك، فوالله ما برحوا يخففونني من أمرك حتى سددت أذني بقطني لئلا أسمعك قولك، ثم أبى الله إلا أن يسمعني شيئا منه فوجدته حسنا فاعرض علي أمرك، قدم علي أمرك يا نبي يا محمد صلى الله عليه وسلم. فعرض النبي صلى الله عليه وسلم علي أمره وقال لي سورة الإخلاص والفلق. تلا النبي صلى الله عليه وسلم هاتين السورتين، يعني سورة الإخلاص والفلق، فوالله ما سمعت قولا أحسن من قوله ولا رأيت أمرا أعدل من أمره. عند ذلك بسطت يدي له، أي مددت يدي إلى النبي صلى الله عليه وسلم وشهدت أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وقبلت الإسلام ودخلت في إطار الإسلام ودخلت في الإسلام ما شاء الله. فالآن قد بقي أيضا عن حياة الطفيل بن عمرو الدوسي رضي الله تعالى عنه، إن شاء الله سأقدم ما بقي غدا وبعد غد إن شاء الله. وإنني قد قدمت أمام كيف تقبل الله سبحانه وتعالى الطفيل بن عمرو الدوسي رضي الله تعالى عنه، وكيف وفق له الهداية، وكيف وفق له أن يدخل في إطار الإسلام، وكيف وفق له أن يستمع كلام النبي صلى الله عليه وسلم، فيهدي الله من يشاء ويضل من يشاء. شكرا جزاكم الله، فعليكم أن تشاركوا في قناتنا. السلام عليكم.